سمعني دابا، costume جا معاك الصداع، دابا خاصك تبدا تهضر بالفرنساويه بحال هادشي. خلي وراك. يلا نطيروا بحالنا. دابا شكون اللي mongolien، انا ولا انت؟ حمارة تحت امك. كريم، عرفتي من انت كتشبه؟ تعالى تبات يا خويا، الخشة حلات يا سيدي، العسة مشات يا بابا، وليلي ليلي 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 ليلي. آه آه يا الله يا سيدي. انظر الدراري. راه ما لقيناش الفلوس كاملين. الصخرة الناقصة. كنت عارفها، كان خصو الشنيول ياك. الحق معليش، حتى هو ما بقى والو ويقرقبوا على دين مو، راه حاطين عليه البوليس من شحال هادي. ان costume زاز هذا، امين دبرتي عليه؟ تقديتو من الدار الكبيرة ديال صاحبنا رامي. سنتر كيلوتار. هالحرفه بدات كتدخل الراس، انا راه قلت لك راك قافز. ايوا انت ما دبرتيش؟ عندك الشيخه ماشي من ال style ديالي. الشيخة؟ مال امك ما تيعجبوك الشيخات؟ شوف هذوك الفلوس غيخليهم عندكم، انا راه ما كيهمونيش الفلوس، ولكن اللي كيهمني هي الكلمة، والراجل هو الكلمة. هذا باغا نهضروا في المعقول. اجيو. هاني جاي. فين غادي؟ مشى للطواليت ونجي. مال امك وكل المسامر ولا الزيزوارات؟ الله يحفظك ليا الجمه ديالي. على تبات يا بابا، الخشة حلات يا سيدي. نيكو. قلتي تجي وما جيتي. فين كان الغزال ديالي نيكو؟ على تبات يا نيكو، الخشة حلات يا نيكو. الله يحفظك ليا البيضاوية، تي ديما مهليه فيا. فيتامينات حل تقوت. الدراري حضيو روسكم اش كتاكلوا بالزنقه، راه لقاو واحد خاينه كيبيع اللحم المشاش والكلاب، كعرب يعمروا هاد المدينة. رجعوا للموضوع ديالنا، اش كتعرفوا على ال course ديال الخيل؟ اللي كنعرف على الخيل، راجل الوالدة طب رزقو ورزقها في التيرسي. سكاع هاد الراجل. انا ما عرفتش راجل امك شحال خسر في التيرسي، ولكن اللي كنعرف انا هو الا خدمتو مزيان راه كاينه القرمومه مزيان. bien. عنتر. عنتر؟ العودة سميتو عنتر، معروف عند صحاب الخيل، مولاه خسر عليه الزبالة ديال الفلوس، وهاد العود داخل 100%. ال produit اللي فيها راه جاي من سويسرا، هاد الزمر راه غالي بزاف، كتدقها في ال muscle ديال العود، العود ما كيطيحش، كيكمل ال course ديالو، ولكن ما كيدخلش هو الاول. فهمتوا؟ دابا بغيتينا ندقو هاد الليبره لشي عاود باش ما يدخلش في بلاصة عنتر. بالعكس، حنا عندنا الغرض بعنتر. انا ما قشبلت والو من هادشي. كامل مار. المسألة واضحة، كل شيء ميزي على عنتر، وانا وصحيبي درنا العكس، حطينا حصيصه مزيانه على العود اللي تابعو، ماشي في سميتنا ولكن حطيناها. فهمتوا؟ هاد القضية مضمونه زعما؟ واش انا كنتفلى؟ راه حرفتي هادي. شوف، غتمشيو عند واحد خينا خدام تما، غادي يحل لكم الباب وغيوريكم فين كاين عنتر. دقوا البرا وتسلتوا بحالكم. صافي، انا راه كنت نديرها انا، ولكن كيعرفوني تما مزيان ومانعيني من التيرسي الحرق ديال بوجدين باباهم الكلب. تقلقش حبي، ما تقلقش، ما تقلقش. كريم، مالك؟ والو. شوف السي، تقنوا لي الخدمة مزيان وما تسالوني، غنتهلا فيكم. Bien. هذه من الاحسن تبقى عندي هنا حتى تكونوا غاديين ودوزوا موراها. هاد الزمر راه غالي بزاف ياو، وما تعرف اش ممكن يوقع. يلا، الله يعاون العونات. ايه عادل، راه هضرت لك مع واحد صاحبي راه يقدر يعاونك. Hello, hello. My name is Rera. Hello, hello. My name is Rera. اش غادي يعاونك زرع؟ كيفاش غيعاوني؟ الفيزا للسويد تماك، نسيتي؟ ويلي، زرع كنت عارف السفير ديال السويد تا هو. خباريش هذا وتقتي بداكشي اللي كان تيقول لينا. علاش نوصل للسويد نخلصو. كلخ مع راسك اصاحبي، علاش عاطينا هاد الخدمة هادي؟ علاش غادي يختارنا حنا من دون عباد الله؟ كرهتيش في هادشي؟ باينة لياش انا فاضي ما كسبت. كرشي مزيرة عليا. كرشك وماك زربان؟ عندي شي غرض. اجي فين عمر دين امك كان عندك شي غرض؟ شوف موعر اصاحبي. بلا عصير اصاحبي، عندي شي غرض مع الوليده، وزيدون انا ماشي شافر التلفازه، طوموبيله شاعل في دين ام العافيه، وغادي للدار عندك شي غرض. فين كاينه هادي اصاحبي؟ مالك اصاحبي؟ مالك داير ليا اللي فاعل؟ مالك؟ عندي شي غرض مع الوليده. عندك شي غرض مع الوليده؟ اش كدير؟ رزقك سد. اش تدير بنادم؟ هذا رزقك، شدو. ها هو. هذا الراس هذا عندك شي حاجة في دين امك. غير اصاحبي غير، انت ديما داير ليا قيو. صحابك حنين الساعة حاضين. ما كتشوف؟ ما عجبتكش؟ بغيتي تصوارتي؟ طفي طفي وليدي الضو، الله يرضي عليك طفي. عاوتاني ضربك داك الحمار؟ معليش وليدي، معليش. شي نهار غادي يقتلك، شي نهار داك الحمار غادي يقتلك. عيت عيت وليدي وتقارت، ما عرفت فين نعطي راسي. ما تبكيش امي. صافي.